الاخوان، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اشوفوا اليوم تبارك الله ما شاء الله، اليوم الشتاء تبارك الله، الخيرات الله يبارك هنا في النواحي ديال تازه وبالضبط بني فراسن. انتم الاجواء الخوت، اليوم الشتاء وفي الليلة الخوت، هاد الليلة ما ريدت الشتاء، بيت الشتاء طيح الشتاء والريح، والحمد لله دابا راه 9 ديال الصباح ومازال الشتاء كضرب الخوت، والحمد لله على هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. شوفوا ما شاء الله الخيرات الله يبارك، ومازال الشتاء طالعه الخوت، الجو الضباب والشتاء والحمد لله. وهاد الشتيوه راه مزيانه الخوت، مزيانه للزيتون ومزيانه الاشجار بصفة عامة. هانتوما الخوت الاجواء هنا في النواحي ديال بني فراسن، الشتا شتا النقطة النقطة الشتا يا الخوت، والحمد لله على هاد الخيرات. هانتوما الاشجار كلشي شبع عندنا تبارك الله. شفت الحيوط ديال التراب، ها كما راكم تشوفوا شبعوا ما الشجر كلشي الحمد لله، اللهم لك الحمد. او هذه الفرنه ها هي فين فران ديال الخبز، ها هو فين مغطي. هذا ما كان الخوت، ها الاجواء الله يبارك. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. والزيتون الخوت، الزيتون غادي يزيان. شوف شوف تبارك الله، شوف الخيرات الخيرات، اللهم لك الحمد والحمد لله على هذه الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. هانتوما الخوت الله يبارك وزيد في ذلك. الشتا ما ريدت الخوت هاد الصباح، وفي الليل الخوت ما ريدتش كاع. هانتوما الخوت مازال حاليا راه كضرب، والحمد لله على هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. نطلعو نشوفو شي واحد الكليبه الخوت واش مازال. ها هما الكليبين ديالنا فين صبحوا ما شاء الله، ها هما بداو يكبروا. شوف تبارك الله، شوف شوف ها هما 4 يا الخوت الصراحة وزوينين ما شاء الله. اش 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 شوفوا تبارك الله. اي غير هادي واحد اليومين الخوت كانوا مازالين صغارين وفي الساعة كبروا. شوف تبارك الله الله يبارك، واعرين واعرين شحال كيكونوا زينين ملي يكونوا صغار صراحة، الديكور فيهم واعر. ها هما بلاتي غادي نجيب لهم شوية ديال الحليب ويشربوا باش يكبروا ويخرجوا يدبروا على راسهم. شوف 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 ما شاء الله، شوف شوف ايوا. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، يعني ان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بواحد لايك واشتراك في القناة باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالنا ان شاء الله. وتحياتي للجميع.